ايه ده؟ هو انت لسه عامل او عملت العادة السرية؟ طيب اعمل بقى الحاجات دي لو عاوز ربنا سبحانه وتعالى يسامحك ويغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده، اللي هي العادة السرية. اول حاجة هي انك تقوم كده وتتوضى، بس ايه، تتوضى كويس. انا اسف طبعا يا جدعان على المنظر البشع ده، بس انا بصورها في الحمام وكده يعني. فبعد ما تتوضى وتتوضى كويس يعني، هات كده بقى المصلية وافرشها. بص هتفرش بقى، افرش كده بقى يا باشا مصليتك وصلي ركعتين. بس بص، قبل ما تقول الله اكبر كده، انه كده من جواك انك انت هتصلي ركعتين التوبه. طب مش معنى يعني، علشان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بيقول ما من عبد يذنب ذنبا فيحسن الطهور، انت قمت اتوضيت يعني اهو، فيصلي ركعتين اللي انت هتصليها دي، ثم يستغفر الله الا وغفر الله له. يعني انت بعد ما تصلي وتستغفر ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك وهيغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده. ويجينا بقى لاهم حاجه، وهو انك تصالح ربنا. مش انت لما بتكون يعني مزعل حد بتروح تصالحه؟ انت بقى صالح ربنا، وتاكد وانت بتصالح ربنا ان ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك، ان ربنا سبحانه وتعالى هيغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده. ايوه، ربنا سبحانه وتعالى مجرد بس انك انت سجدت ليه وابتديت انك انت تصالح ربنا وتقول يا رب سامحني يا رب، فربنا سبحانه وتعالى هيقبلك وهيسامحك. نيجي بقى لتاني حاجه، ودي اهم حاجه خد بالك، هو انك تستغفر ربنا. بس استنى، تستغفر ربنا سبحانه وتعالى على صوابعك. هتقولي يعني مش معنى يعني على صوابعي؟ طب ما انا مستغفر ربنا سبحانه وتعالى على دماغي، في دماغي كده وخلاص. اقول لك استنى بس، ما انا كنت مفكر كده زيك، بسال كده برضه. بس برضه ليه تستغفر ربنا سبحانه وتعالى على صوابعك؟ علشان صوابعك دي اشتركت في الذنب اللي انت عملته، فخليها بقى زي ما اشتركت في الذنب اللي انت عملته، تشترك انك تستغفر ربنا سبحانه وتعالى على صوابعك، علشان تمسح السيئات اللي انت عملت عليها في صوابعك. خد بالك قوي ان الاستغفار دي اهم حاجه، ومعنى ان ربنا سبحانه وتعالى خلاك تستغفر له، ده معناه ان ربنا سبحانه وتعالى هيغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده. ده معناه ويأكد لك اكتر ان ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك. تالت حاجه بقى، ولو تكرمت يعني، هو انك تقرا قران، حتى بس لو ايتين. تقرا قران بعينك اللي شافت الحاجه الحرام، اللي هي الافلام، عشان امي وابويا يعني نايمين. مش معنى عينك، هو انت كده كده برضه هتقرا بعينك، بس يعني ليه بتقرا بعينك؟ يعني هي شافت الحاجه الحرام عشان تكفر بيها ذنوبك اللي شافت بقى الحاجه الحرام. طيب يا بص، انت كده خلصت كل الحاجات، ويجي هنا السؤال اللي هيدور دلوقتي في دماغك، ايه معلش اللي ياكد لك يعني ان ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك ويغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده؟ اللي ياكد لك مليون تريليون في الميه، اول حاجه هي ان ربنا سبحانه وتعالى لو ما كانش عاوز يسامحك وما كانش عاوز يقبلك، ولو ما كانش عاوز يغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده، ما كانش قواك انك انت تروح الحمام وتتوضا، ما كانش حط كلمات الاستغفار على لسانك وخلاك تستغفر، ما كانش قواك انك انت تفرش المصليه وتصلي ركعتين التوبه. ياكد لك اكتر ان ربنا سبحانه وتعالى هو اللي قال انك انت لما تعمل حاجه حرام او انك انت تعمل ذنب وتعصي، هو انك انت تستغفر له، ولما تستغفر له هيسامحك وهيغفر لك ذنبك. ويأكد لك اكتر بقى كمان ان ربنا سبحانه وتعالى بيقول ان الحسنات يذهبن السيئات، وانت كل الحاجات اللي هتعملها دي انت كده بتعمل في حسنات، فربنا سبحانه وتعالى هيكفر بها عن ذنوبك. ما تنساش ان ربنا سبحانه وتعالى بيغفر الذنوب كلها حتى لو كانت قد ايه. ما تنساش ان ربنا سبحانه وتعالى رحيم، ما تنساش ان ربنا سبحانه وتعالى غفور رحيم. اوعى تنسى اهم حاجه، انك انت لو وقعت في العاده السريه بعد كده اعمل الحاجات دي، وطمن قلبك انك انت لو عملتها ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك ويغفر لك ذنوبك. ما تنساش بقى الاهم، انك انت تعمل منشن لكل اصحابك. هتقول لك يا عم اللي عامل انت بتقول ده، يا عم ايش عرفك يعني؟ قول لي عادي يا عم انا بقول لك وخلاص.